جود مورنينج. بونجور. كيفك؟ سافا. خبرني نحن وين؟ شو هالمناظر اللي بتعقد؟ نحن انتوا هلا بمستنقعات عميق. مستنقعات عميق وحده من اخر المستنقعات من الاراضي الرطبه الموجوده بعدها بلبنان. مساحتها حوالي 2,800,000 متر مربع. هي منطقه من اهم المناطق بالتنوع البيولوجي بالشرق الاوسط. وحده من اهم المناطق كمان لحركه الطيور بالشرق الاوسط. مصنفه ضمن اتفاقيه رمسار كموقع من المواقع المهمه دوليا والواجب حمايتها دوليا. واهميتها كمان ان اراضي رطبه بتنبع ينابيعها من قلبها ما بتتغذى من مياه خارجيه. مستنقعات عميق هي من النقاط المنخفضه بين منطقه بقاع الاوسط والبقاع الغربي. من هذا اللي بيجعلها تكون نقطة للمياه اللي بتصرف من المنطقتين وبتعبي فيها لهي المنطقة، فبتجعلها تكون رطبة. وأهميتها للأراضي الرطبة إضافة للي حكيناه لمستنقعات عميق إن هي بتكون مثل إيبونج، مثل اسفنجة بتغذي هالمي اللي عادة بفترات الشتاء بتروح بصوب الأنهر وبتروح صوب البحر وما بنقدر نستفيد منها. بتوقع على تاني أهم خط لحركة الطيور بالعالم، فهي بتوقع على الخط اللي بين افريقيا واوروبا الشرقيه. باخر الشتاء بنشهد لحركه طيور من افريقيا صوب اوروبا الشرقيه. وهلا بهيدا الوقت اللي نحن فيه من هلا بلشت على الخفيف، بس بعد شي جمعه 10 ايام بتكتر اكثر، بتبلش بالحركه المعاكسه لانه حنبلش بفصل الشتاء وحيبلش يغير الطقس للشتاء. عندنا 122 نوع نبات موجود بمستنقعات عميق. عندنا على صعيد الطيور عندنا كمان معمول ايدنتيفيكيشن ل 252 نوع من الطيور. عندنا اعداد كبيره من الريبتايلز، عندنا الماميفير، عندنا الدراجون فلايز، وعندنا مئات الانواع من الطيور والحيوانات غيرها كمان. بعد ما تعرفت على اسمك. عبد الله حنا. انا جنرال مانجر لسكاف استيت اللي هن الاونر لمستنقعات عميق وللاراضي الزراعيه كلها بعميق. وعي الساعة 4 تركت البيت الساعة 5، وصلنا لهون الساعة 6 إلا ربع، وأصريت إنه فرجيكم هيدي المنطقة مش الساعة 10 ولا الساعة 12 ساعة بتكون الشمس ضربتها من فوق، فرجيكم الشمس كيف بتوعى، الحيوانات كيف بتقوم، تبخر المي اللي عم بيصير على كل الأرض شي روعة، وما بعتقد حدا قبل شافه، وما بعتقد حدا مصوره بهيدي الطريقة. تاريخيا كانت المستنقعات بتغطي أغلبية ضياع البقاع ومناطق البقاع، فكانت بتمتد من عميق لمنطقة كفر زبد لمنطقة عنجر. يعني كانت هاي المنطقة كلها مناطق ويتلاند. اللي صار نظرا للانتشار المدني والعمار والاستصلاح الأراضي بلشت، والتأكيد التغيرات المناخية بلشت تصغر هيدي المساحات. فاللي بقيت المساحة الكبيرة اللي هي بعميق مستنقعات عميق، والبارت اللي بقيت تاني ميل هي اللي معروفة حاليا بحمى كفر زبد. قادر تعملوا هايكينج او بايكينج، قادر من 3 سنين 4 سنين ولاد للكبار بالعمر قادرين يعملوها. بينبرم كله منه هين كتير. هلا عندنا اكثر من ليفل للتريلز. ساعة بتحكوا عن أرض هالقد غنية، ساعة بتحكوا عن أرض هالقد مهمة، ساعة بنحكي عن هالقد كمية طيور وأكيد كمية شجر وبلانتس وغيرهم، مين لازم يكون معنا؟ أكيد لازم يكون معنا مارك. فاليوم مارك رح يخبرنا شوي عن، يعني بل أنا عم بمشي وعم بتطلع على المناظر، هو عم بيطلع عم بيقول لي ليك هون. جود مورنينج عن جديد. هلو سافا. مارك قلت لي ضروري نجي لهون أكيد. لأنه غنى بشكل مش معقول. يعني مثل ما كان عبد الله عم بقول، يعني لازم نعرف نحن هلا بوتلند بمستنقع بلبنان. نحن عندنا كثير غابات سنديان وارز، بس ما عندنا كثير مستنقعات هيك. هيدا الشيء اللي عم نشوفه هلا بعد شوي بنحكي عنه عنده اهميه عالميه خياليه. يعني نحن من دون مستنقعات ما عندنا بقى ايكو سيستمز، ما عندنا غابات. المستنقعات هن كمان مثلا بيساعدوا انه المي تتطهر وين ما كان، بيساعدوا وين ما كان انه ما يصير في اوقات كمان فيضانات، لانه هن بيقدروا يمتصوا مي كثير لتحت. عندهم اهميه عالميه، الناس بتعيش منها، بيكنيكس وفي كتير قصص. بس اهم شيء نحن اليوم البايودايفرسيتي اللي كان عم بقولها. يعني
وقت عملنا اسسمنت للمنطقه لقينا انه الويتلاند صارت عم تنشف بكير، يعني بتوصل بحزيران بنص حزيران كانت تنشف، وبالتالي هالبيوديفرسيتي عم تخف، هالجرين كافر عم بيبس، هالطيور ما عم تعود موجوده. فاللي عملنا هيدا التريل اللي هلا عم ماشيين عليه، هذا شبه براج عملناه لنحصر المي، لنخزن اكبر كميه ممكنه منها، لحتى نطول اكثر ما فينا، اكثر مده فينا بهيدي المي اللي شايفينها هلا، ليضل هالجرين كافر، لتضل البيوديفرسيتي، ليضلوا هالطيور موجودين، يعملوا بريدنج مثل ما شفنا الطائر اللي حكينا عنه، واعداد كبيره يغيروا. انه هون النباتين اللي كثير موجودين اذا حدا بهمه يعرف هن تيفا وفراغميتي. في كثير بعد علماء بيقطعوا لهون وبنتوقع نلاقي نباتات. انا جيت من شي 6 اشهر مع علماء من هنغاريا عم بيدرسوا نبته بيعتقدوا انه بعدها موجوده هون وبلشت تنقرض من العالم. هيدا ايكو سيستم كثير مهم. ايكو سيستم يعني العصافير، يعني مثل ما كنا عم نشرح قبل، الحيوانات وكل هول، ولازم نحافظ عليهم. ما بيقدروا يعيشوا هالنباتات وهالحيوانات، كانوا ما فيهم يعيشوا بغابه ما فيها مي، هون بيعيشوا بس بهذا المطرح. جوزيف بونجور. بونجور. كيفك؟ بونجور أنتوني، كيفك؟ خبرني عنك ونحن وين؟ أنا اسمي جوزيف سكاف. I'm part owner of the wetlands, عمي in general. Yeah, we're a family that likes to إنه تهتم بالبيئة، تهتم يعني نحن our passion نحن بالفاميلي إنه هي البيئة، هي كل شيء، خاصة إنه preservation لنعطي شيء لجيل جديد. بوقتنا هيدا البيرد واتشنج هو ترند صار بالعالم، فاكيد عندنا صار كتير خبره بالطيور اللبنانيه، وعندنا خبره بيجوا من كل دول العالم. فينا نشوف بيج على عمي ويتلاند على الويب سايت ebird.org، هو الويب سايت الرسمي اللي بيحكي عن الطيور بالعالم. نحن عم نمشي وعم بيضربوا ايدي بالطراف، بتشوفوا مي وين ما كان، في رطوبه على كل الوراق. على اليمين عم نشوف صفصاف. هيدا النوع الصفصاف الناس تفكر الصفصاف هو بس هيدا المستحيل بنشوفها بالبيت، هيدا اسمها سايلكس البا. هيدا هو الصفصاف اللي بيطلع حد المي. هلا هون يمكن مزروعين انا بنشوفهم الينيه، بس هيدا البلانت هي وبلانت ثانيه اسمها فيليباندولا، هن مثلا يلي اعطونا الاسبرين مع الوقت. الاسبرين هو انتروت ماخذ من الايكورس تبع هيدا الشتله وتحول لشيء اسمه اسيد ساليسيليك، وبعدين صارت الاسبرين. هلا اكيد في نبته ثانيه، بس انه هيدا الصفصاف اللي اعطانا هيدا الشيء كمان. شو الاكتيفيتيز عبد الله اللي واحد بيقدر يعملها عندكم؟ this year mainly كان عندنا الهايكينج، نظرا بتعرف للكوفيد 19، اقتصرت السنه بس على الهايكينج. بس من ضمن الاكتيفيتيز اللي نحن عاده بتنعمل واللي كنا مفترض نعملها السنه، عندنا الهايكينج، عندنا البايكينج، عندنا الهورس رايدينج. اجمالا ساعات الواحد بيقول مي مرقده، بيقول دبان، البرغش، بيقول يلي هو. لهلا ما شفنا شيء، ما في شيء عم بيطير، يعني الجو كتير حلو. شو اللي بيعمل هيدي المنطقه هيك؟ اول شغله خبرت بالاول انه المي هي ينابيع بتنبع من قلبها، يعني بتنبع من قلب بتتحرك منا مزبوط، عم تتحرك. بلس عندنا الفلتريشن تبع هيدي سلسله الجبال كمان كله بينزل هون، فهي مي او بوتابل عاده اللي بتغذي الويتلاند، فبتصير ستاغنونت. بس ما بتلاقي اول شيء ما عم تشم الريحه اللي عاده بتلاقيها وقت بتكون ستاغنونت المي، لانه بعد في كميات هائله من المي، واغلبيتها بتشربها الارض، ما بترجع بتكب حالها بالنهر ابدا.
buffaloes they're very good for the wetland لأنه they're called cleaners of the wetland. They clean بياكلوا كل شيء عشب ميت على الوتلاند وبيطلعوا بياكلوا هو القصة. هيوج هلو. سؤال كتير مهم. الناس بتفكر انه بلبنان ما عندنا حيوانات، وفيك ورا وبلبنان ما عندنا دايفرسيتي، واكتشفنا وفرجينا للكل انه ساعة طلعنا على المتحف بيات قديش عندنا انواع، والناس صح. كمان بتتفاجئ انه معقول عندنا بافالوز بلبنان، انه هول يمكن لامريكا وبس. قد ايه عندنا حيوانات انقرضت، حتى كان عندنا دبب بلبنان، مظبوط. قد ايه كان عندنا حيوانات انقرضت وقديش مهم نرجع نفوتهم. يعني نحن وفات هلا اذا عم نحكي العالم لما بتقول حيوانات بفكروا عم نحكي عن مامل الثدييات، يعني يلي هن هذا لهم حيوانات. يلي مثلا مثل شو عرفنا الديب، الواوي، ابن قاوة، وكل هول هم موجودين بعدهم لهلا بكثره. هلا في مطارح مثل بشوف صار عندهم اللينكس اجان، في عندنا كثير حيوانات، بس تنقول انه شو يعني حيوان يعني كمان حشرات يلي في ارقام كثير كبيره. واهم شيء تيكون عندنا حيوانات ونحافظ على الغابات، والمشكل انه الغابات تكون متواصله، يعني اذا نحن بنرجع بنوصل غاباتنا في كثير حيوانات بطلت عنا بترجع. فعندنا تقريبا بال 30 40 ماميفير بلبنان هون الموجودين بكثره. بتتفاجئ لما نروح على بيات كمان فينا نشوف قد ما بدك ايكوراي بالطبيعه، عندنا اياهم هون بلبنان، بس لازم لنا غابات. هذا الفكره، الايكو سيستمز بدنا نحافظ عليها ليكونوا موجودين حيوانات. وحياة الله طلعوا كل زاوية فيها تابلو. هيك لقينا دغري حد بعدهم، سوري انا ما بحب اقطفهم بس تنفرجي، نوعين نعنع كومبليتلي مختلفين عن بعضهم، وهول نعنع بري. بنعرف دجا نوعين مختلفين من الزهره، هيدي الزهره اتاج بتحس انه في عرفت كذا زهره، وهيدي مثل وحده. هول نوعين نعنع. كنا هلا عم نطلع، كل ما بتطلع هيك على الواطي وبتمشي حدهم وبنتواضع شوي بنشوف انواع بلاوي. تربية الخيل هي باشن. اي باشن من ايام يعني باي جدي كان عندنا احسنه mostly Turkish and Arabic ما بيستعملوا لشيء، هنا اكثر باشن يعني مثل واحد بيربي كلب بيربي حصان. نحن ما من ناخذهم على السبق وهيك، بس يعني نحن بنجوزهم مع يعني the best horses بالبلد، يعني بناخذهم ليتجوزوا وبيجيبوا لنا اولاد من هو اللي ربحوا بالسبق وهيك. يلا thank you so much. I hope you enjoyed it.